الطابعات ثلاثية الأبعاد منتشرة الفترة الأخيرة بشكل كبير جدًا، والمهتمين في هذا المجال أكيد سمعوا في 3D printers. إيش الفكرة منها؟ باختصار تطبع مجسمات ثلاثية أبعاد زي المجسم هذا اللي طبعته أنا، إيش هي المواد طيب المستخدمة مع الجهاز هذا؟ هي أقراص بلاستيكية يسمونها الفيلامنتس، تكون محل حبر الطابعة مثلًا، على افتراض إن إحنا قاعدين على افتراض إنها الطابعة التقليدية اللي نطبع فيها الورق العادي عشان توضح الصورة، نقدر نطبع فيها أي مجسم وبأي شكل كان بأحجام مختلفة، طبعًا حسب الطابعة اللي عندك، يعني كل طابعة لها مميزات، يعني زي الطابعة التقليدية عندنا ممكن تطبع A3 A4 نفس الشي في الطابعات ثلاثية الأبعاد، ممكن تطبع على أحجام صغيرة جدًا وبعضها ممكن أحجام كبيرة. طيب إيش تصنع لنا اللي هو طابعات ثلاثية الأبعاد؟ في أي مجال ممكن نستخدمها؟ في مجالات مرة كثير، ممكن مجالات الطبية، نصنع نماذج منها بالمجال الطبي، أو مجالات اللي هو التعليمية أو حتى العسكرية، وفي اللي هو مجالات الاختبارية للمهندسين مثلًا المعماريين عنده مثلًا مشروع معين يبغى يشوف نموذج مبدئي prototype للمشروع تبعه قبل ما ينفذه بشكل رسمي إلى آخره. نقدر نصنع فيها إكسسوارات، نقدر نصنع فيها ألعاب أطفال، الجهاز ممكن أي أحد يستخدمه بأي عمر كان، يعني ممكن أطفالنا يستخدمونه إذا تعلموا على البرنامج بشكل كويس، ممكن إحنا نستخدمه نصنع فيه أشياء للبيت decoration مثلًا، المجال مجال مفتوح ممتع جدًا. طيب وشلون تتم الطباعة؟ طبعًا أنا بتكلم الآن على مستوى اللي هو الطابعات الوسط اللي زي اللي عندي اللي هو تبع سلوت ألتا، غالبًا تكون بأسلوب الثيرموبلاستيك، باختصار إنه اللي هو البلاستيك اللي هو الفيلامنت ترص طبقات التصميم بالخيوط هذي الفيلامنت فوق بعض لحد ما يكتمل التصميم ونشوف الشكل النهائي للتصميم تبعنا. طبعًا الآن ظهرت طابعات شخصية اللي هو أقصد للاستخدام الشخصي، ماركات كثيرة، وأنا الآن قاعدة أستخدم اللي هو جهاز سلوت ألتا لأنه لسه جديد ولسه نازل بالسوق ب2018 وبرضه مميزاته إنه خفيف، سعره مناسب، سهل استخدام البرنامج تبعه، نقدر نحطه على طاولتنا المكتبية، ما يحتاج مثلًا مكان معين عشان نحطه فيه، نقدر نحطه بالغرف تبعنا الخاصة، نقدر نحطه بمكاتبنا، أي مكان يقدر أي أحد يستخدمه، سهل بسيط، والطباعة فيه على أحجام صغيرة نوعًا ما، اللي حاب مثلًا يبدأ في هذا المجال صعب كثير يبدأ مثلًا بأجهزة كبيرة، يبدأ بجهاز صغير يستخدمه، بعدها يقرر إيش المجال اللي هو راح يكمل فيه، بس هذا باختصار اللي هو تكلمت عن اللي هو الطابعات ثلاثية الأبعاد، واللي هو جهاز سلوت ألتا اللي أنا قاعدة أستخدمه الآن، أعطيتكم مقدمة بسيطة عنه، إن شاء الله الفيديوهات الجاية بتكلم أكثر عن جهاز سلوت ألتا بما إنه جهاز جديد وما سبق أحد اتكلم عنه لسه لأنه جديد نازل وممتع كثير، بس اللي عنده أي سؤال يسألني على التعليقات وبجاوبكم إن شاء الله.